وميكيال ومنزل وحلقات واينارا وعدسات وحمراء، عم تبسطي يعني ليلي عم تبسطي. يعني شو بدي اروح هيك وشي ما في كاس؟ لا. ايه ما بصير. هلا بيقولوا بنت مو حاطة مكياج ولا ما مؤدبة هيك بيقولوا. ليه حاطة مكياج؟ ما تحطي، كم مرة قلت لك لا تحطي؟ أنا كم مرة قلت لك بعد النوم لا تحطي؟ مو بعد النوم، أنا رحت بكير. لا تروحي بكير ولا تروحي قدام النوم، خلص. بس مو لابق لي يعني؟ لا مو حلو. مثلك مكيزة وحاطة ايلاينر وعم تبصي على حالك، تعملي بهدل البهدلة تلوسي. ما عم تعملي. بحط مكياج هي. هذا وهذا موبايل وحاطة صورة عليه وردة ومناكير، ما عم تعملي انتي. لابسة روب نوم. مو انت بدك، مو انت بدك حمرا امبارح كان؟ حمرا وكحلة. شو عم تعملي بحالك انتي بهدلة؟ شو عم تعملي بحالك؟ مكياج ومناكير ماني حاطة عم تسوي شعراتي، وقاعدة عم تسوي شعراتي، حط حمرا، حط صح وعدسات، ماسكة شنطاية وحط الروب العربي. حلو قوي رفقاتي، حلوة وحلو الشي. شو عم تعملي انتي بهدلة؟ مو بهدلة. شو عم تعملي؟ مو بهدلة، حلوة.